البنات راني جاية، وجدوا لي القهوة راني جاية. قولوا لي البنات هذا الجبل من يشبه؟ اما بلاصة اللي كاينه الجبل كيما هكا. شوفوا هنايا ال tunnel واحد اخر، واحد البرودة هنايا ما نقولكمش، هنا كامل البرودة، مازال ما دخلناش في الشمس. شوفوا كاين oh là là oh là là oh là là oh là là les lumières, toutes les couleurs. Il y avait orange, il y avait le blanc, il y avait quoi, il y avait que le bleu ciel. وهنايا في الخرجه يقابلوكم كما راكم تشوفوا. ملي خرجنا من ال tunnel هذا مقابلين غير الجبول، الجبل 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 قدام الجبل، والبلاصه يعني برودة. شتو بين كي تمشيو في الجبوله هكا تعطي لكم هذيك البرودة مع الخضوريه. خطرات ندوبلي، خطرات نرالونتي un petit peu، خطرات هنايا. ومن داك نتلاقاو ب les voitures collection كيما هادي الصغيرة هادي، la voiture anglaise. وتلاقينا وحده la Porsche راهي غير قدامنا، هذه هي. donc استغلوا معايا ال voyage هذا اللي راني فواياجيت السنة هذه، يعني franchement ما شاء الله. مرحبا بكم حباباتي، azul fellawen، السلام عليكم. كيما راكم تشوفوا خلاص لحقنا، ولحقنا نقول لكم على 8 تاع الليل، ومن بعد هنايا راهي 11 et quelques. وانايا فت déjà في الطوموبيل في هذا الطريق، قلت دوك نخرج ما نقعدش في الدار. انا وبنتي خرجنا، دوك تشوفوا غير بشوية بشوية، كل يوم نوري لكم شوية. راهي غير كيما لحقت وكليت وشربت وقلت نخرج نستغل باه ندير لكم les vidéos. Donne-moi ta main. On a mangé un petit peu. Là, je vais vous montrer un petit peu. Ça, c'est le restaurant marocain. طاجين كسكس. حبيت نديكوفري l'endroit من قبل ما يطيح النهار. البلاصة تهبل تهبل تهبل. هايا غير انا وبنتي ونديكوفري، نشوف من ومن من. شفت ال restaurant marocain les côtés هذا، كاين les tacos، كاين les magasins، beaucoup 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 de magasins. كل يوم نوري لكم غير شوية. ومن بعد هنايا نتمشى، الناس كامل تتمشى في الليل، على بالكم هنايا ما يرقدوش حتى 3 تاع الصباح، ما يدخلوش كامل الناس لديورهم حتى 3 4 تاع الصباح. parce que انايا ومن بعد دخلت وخليتهم هنايا. شوفوا هنايا الدنيا كي شغل النهار، ما كاش كامل الرقاد، كي les bébés كي الدراري كي الكبار اللي يبروفيتيو vraiment في les vacances تاعهم. وهنايا السخانه تقول راكي في الصحراء. شوفوا انايا هنايا هاد الطريق يديك direct للبحر، البحر قدام la ville و les magasins قدام la ville، عندهم les boutiques هنايا ما نقولكمش، ما نصور لكمش شحال. كل يوم قلت لكم ندير لكم la vidéo ونخرج نوري لكم غير بشوية هاد la ville، ونروح les villes à côté نوري لكم غير بشوية وتشوفوا. راني يعني نقول لكم حاجة، هنايا تحسوا ب les vacances تاعكم ماشي كيما la Vendée. je préfère نروح لهادو البلايص خير من la Vendée. نعطي لكم نصائح تاني، هنايا كاينه الخدمة. علاه؟ دوك نقول لكم هنايا par exemple المراة اللي راهي دير الحنة هذاك هي اللي هذاك تتمشى بزاف، تقعدي حدا البحر تقدري تخدمي. وهنايا شتا تتمشى تاني، اللي دير les tresses، دير كيف يسموها، تفيرات لا je sais pas. هادوك يتمشاو تاني، عندك طابله تاعك وعندك la chaise تاعك، عندك تخدمي قدام. وهنايا نخليكم تستمتعوا بهاد l'orchestre، يجيبوا وحده ولا واحد هكا يدير لهم، دوك نوريها لكم ب la flèche، يدير لهم هذيك الموسيقى كما راكم تشوفوا في l'écran. و même temps جابوا واحد هنا يدير هذاك العود هذا كيف يسموه نسيتو. donc نخليكم تسمعوا وهذه هي. Viens là-bas. Regardez ça. Je vais vous ramener la plage. On peut pas passer par là. Viens, on va aller de ce côté-là. Viens. On va passer tout doucement. Vas-y. Vas-y. Regarde des gens à côté de la plage. Ouais. Ça, c'est des sauveteurs. La fête, elle est juste là. Quand vous voyez la lumière là, je sais pas si vous voyez. Vas-y. شوفوا هنايا معايا راهي 11 قريب ونص نتمشاو. شوفوا الناس قاعدين كامل هنايا، نديكور حتى للبحر. Par contre ما تشوفوش كامل البحر parce que الظلمة في البحر، ما كاش الضوء، ما كاش الضوء. نديكم وتشوفوا. أنا جبتكم في الليل البحر، والله العظيم غير أنا وبنتي قسما بالله. وما نعرفش l'endroit هذه، أول مرة جيتها. كما قلت لكم أول مرة جيت لهاد البلاصة. Je valide علاه كاين ال mouvement فيها، كاين السخانة وكاين كلش كاين فيها، اللي بغيتيها كاينة فيها، l'ambiance، الناس ما يرقدوش في الليل والزهو، وتشوفوا على بالكم باللي c'est بلاصة شابة. وانا حلفت قلت لو كان ما نفوتش les vacances تاعي bien comme il faut ما نخرجش من الدار، وجيت لهاد البلاصة vraiment. جيت وزدت. Regarde la plage là. Regarde la plage. C'est là-bas. Là, c'est dangereux. Regarde la plage. Ah ouais, c'était là, la plage. راكم تشوفوا، راكم تسمعوا. Maman, j'ai plus faim. كيما قلت لكم كنت نفيلم حبست. Qu'est-ce que je voulais dire؟ هاد البلاصة هادي، شوفوا هاد البلاصة هادي وين كاين العباد بزاف، ça veut dire مليحة، فيها les touristes، فيها الماكلة، فيها وهاد البلاصة شابه بزاف. Donc au jour d'aujourd'hui شتا راني نشوف بزاف الناس هنايا، ما على بالكم بزاف الناس. شوفوا البنات في الليلة. كاين les boutiques، دخلت لا، on y va. ما تقدروش تحكموا هذه. شتا من البحر la ville، هذا c'est la poubelle حاشاكم. Voilà, je jette ma poubelle ici. Viens, on y va. قلت لكم كاين ال disco، la boîte de nuit الفوقا يشطحوا هنايا في la boîte de nuit يشطحوا. هي كامل c'est des restaurants و la police تاني تيعسو. Voilà, ان شاء الله la vidéo عجبتكم. نكملوا. Oui ma chérie, oui. Attends, je parle à mes abonnés. En tous les cas, je reviens vers vous. Je vais faire D'autres vidéos هنايا. ان شاء الله تشوفوا la suite، نوري لكم la suite غير بشوية بشوية بشوية. وين البلاصة وين نخرج ندير لكم شوية la vidéo. بنتي راهي تجري. Voilà. يلا ماما. وهنايا نخليكم في رعاية الله وحفظه إلى الفيديو القادم إن شاء الله. ما تنسوش بلا ما قلنا ليلة سعيدة. Attends, j'ai-